هادو هما اللي حلاو الماتش، هادو هما فوبيا. ايه ماشي niveau تاع ماتش. لا لا، الشيخ مروان عنده قال لك مروان عنده قال les لك touches، مشعور عنده les touches. الشيخ عجبو، الشيخ عجبو سويسي، الشيخ عجبو سويسي. خلينا نتكلم. ومروان عنده لمسه، عنده لمسه، يدير لك اكسيون هدا يا شابه. سيسكو، هذا عنده نعطيك الكود. لمسه مروان. نعطيك الكود دقيقه، نحوسوا على اللمسة، على عنده l'épaule، عنده الاخر. اصبر شريكي، حنا مهابل كاع يتكيفوا، la majorité قريب كاع يتكيفوا، قليل jamais ما لعبنا كاع كيف كيف. اسمع دقيقه، و jamais ما لعبنا كاع كيف كيف. عندك بلي c'est la deuxième fois نتلاقاو في ستاد شغل وزيد وشنو. هذا هو الشيء اللي يخلي ما كاش راني niveau. جاي الماتش الجاي انا مروان. زاكو. مروان، راني جاي الماتش الجاي. دقيقه، زيد جاي ستاد الماتش وشنو، ما الجاي. فيهش 6 متر وما فيهش la touche، تموت تموت. إيه، تموت. بزاف بزاف. صح. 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 هادي بالون ما يخرج. هادي اللي معاك مروان. خو ballon ما يخرج منه، ما يخرج منه، physiquement حنا بيتي. مروان، انا واش حبيت نقول مروان؟ ما كانش كاين niveau شيخ. l'adversaire. فوضى خاوتي، فوضى، خلوا واحد يهضر خاوتي. بارك الله فيك. انا نهضر عبدو، كنت نهضر. هضر، هضر، هضر. l'adversaire يحط بالون، كانوا يحطوا بالون. يا خويا يلعبوا عندهم équipe تاع sport travail. ايه يحطوا، انتوما ما كنتوش تحطوا بالون. اصبر دقيقة دقيقة دقيقه، بدنا كنا ناكل المقارون، دقيقة دقيقه. انت تسحب المقارون. يا الشيخ شغل équipe عشوائية يا شيخ. ايه جدا جدا جدا. وكانوا يماركيو زهار شغل. شكون حنا كنا انا عشوائي شيخ، انا عشوائي. واسمها l'efficacité. والله غير l'efficacité. شوف ستانلي كان مليح اليوم، كان انا عشوائي. وحده انا معليش. لا لا، ماشي نتوما عشوائيين، شغل كي المجموعة تاع l'équipe شغل ما كنتش متفاهمين مليح، لازم تتفاهموا. jamais ما لعبنا كيف كنتوا كيف. عشوائيين مروان، كنتوا عشوائيين مروان. دقيقه، انا ناكل. الاخرين موصلين يلعبوا كيف كيف يما لا. فهمت باباه بلي jamais لعبنا كيف كيف. هاي دقيقة غادي ناكل. ايه كيف ما تلعبوش هو كيف كيف؟ يأذن مروان عشوائية. activé ويأذن. شيخ خليني نهضر عبسه، خليني نهضر عبسه. اهم شيء انه الماتش تربح، هذا هو المفيد. احنا عندنا اليوم هذا الماتش لا، لا. بغيت تربح، ماشي زعما بالدور ولا لا لا، ماتش انه تربح بتكاليفي 3 points مهمة اليوم برك. وما شتيناش في باطل، فرحتونا. مروان هذا هو ودير المفيد ماكله شيخ، fois هذا deux. هو المفيد. عباك الماكلة خصني ناكل شريكي يا رب. ودير avance rapide. يا شيخ بصح درنا لهم جمهور اليوم، عندك قنعناهم في les tribunes، خص غير نفسخوا لهم تيفو. شيخ عفوا. مروان مروان، ابلع غير ابلع خلفونا وبعد عاود هذا. اشطر. شيخ شريكي هاي نديرو درنا هاي لهم نديرو الدار. هاي نديرو تيفو فيه غير خمسة les supporters، jamais صرات في العالم. اسمع، الماتش الجاي حنجيب لكم les fumigènes نلبوا. ما تبداش لنا في تبهدله، حنا لا، لا. مع l'équipe تاع ال tournoi، غير ما تبقاش خبيهم. والله نعرف. طحنا مع l'équipe تاع السيتي. ال tournoi والله غير طحنا نجيب مع ندير لهم السيتي الضغط شيخ. مروان، دوك تشوف نجيب لك ultra. شيخ طحنا مع السيتي. يا مروان الانصار ندوس عجبوكم فرونهم. ثاني يا اخو كنا. يا سيسكو، لو كان نقول لك انا ما عقلتكش كاع وما باليش كاع بلي جيت انت، علاش ما عنقتنيش، ما قلتليش بلي انت هو والله انت؟ عندك عبدو انت. انا نجيب les boucs يا خو. والله. لي شوية les boucs نجيبهم. مروان اسمع عنقك عنقك. سيسكو. لا، سيسكو. قول والله. جيت سيسكو لك جاب لا، لنا يا سيسكو، انا عندي من ذاك عندي يا تصرف عبدو. تاع واحد طحان، اسمح لي. إيه. نظموا لهم لا لا نجيبوا les خويا signals. والله غير العزيز، والله غير العزيز. والله ما فقت، قول لي ارواح، قول لي ناس بلي ملاح انت هو انا سيسكو، لا حمار، ناس ما ملاح، غلبتكش ناس كاع. لا لا حشمت. قول والله حشمت، قول لي بلي انت هو. انا تلقاوني في tribune l'équipe. الله تلقاوني يرحمك. في tribune، انا نجيب les signals les boucs. ça fait plaisir كي شفتك سيسكو والله. لا لا. إنسان. نلقاوك في la touche تجيب البالون. هاي سيسكو اسكت، انت افشل لاعب. شيخ l'équipe انا نروح نتسحر، l'équipe نروح نتسحر ونولي. علاش تروح تسحر ما فهمت. هذايا. واش تسحر؟ شرب الماء. كيف السيد كلا المقارون en direct اذن وتتسحر. زوج، لا لا اذن زوج. الشيخ ياكل مور الفجر، مور الفجر ياكل، ماشي مآمن الشيخ بالوقت. عنده واحد تاعك. اه modérateur. إيه. تبع أذن. خلاص. إيه. c'est bon c'est bon، أذن. ما كاينش الماكلة، غير ريح خلاص. هذيك شوي تورني زعما حار. روح روح شوف. ياكل. ودي غير ريح، غير ريح. لا لا، ما على باليش بلي اذن deuxième، خلاص دوك ما ناكلش هكذا مول اشرب الاذان. بالماء، مازال يأذن، اشرب بالماء، اشرب لا بالماء. لا، مع الاذان تقدر تضرب coupe ما معاه normal هكذا. كيما هكا شيخ هكا. ايه قدامكم ما نقدرش ناكل دوكا، impossible. اشكا شاك دير، شاك دير اشكا شاك دير. اشكا يدير لك أشكا. عنده يعرف يعوم في الاخر. او يكونفيرمينا بالوقت اللي مع الاذان. انا على رقبة شريكي. مروان هو اشكال الامساك. الامساك تعرف الامساك. انا دوكا راني كملت شريكي، كملت الماتش تاعي، دوكا نقدر نحكم ميزان اللي نحب نطيحو كاش 10 كيلو ونولوا هاد l'équipe نلعبوا les matchs، كاش ماتش زوج ثلاثة اربعة خمسة، ومن بعد ما نقولكش حنولي مانشستر سيتي، بصح شوف مباراة احسن parce que كي كونوا تحكم خير، كل كونوا واحد خير. وحده، والله ما عندنا واحد زعما الزرق ما يعرفش يلعب. لا لا سويسي والله مش غير مليح كاع عندهم بالون. لمسه برك، خصهم الانسجام، خصهم الانسجام. خصنا الانسجام، خصنا الحب، خصنا الانسجام، خصنا يا الياس اهدر الياس. ومن بعد كي بهذه يتحسن المردود صح هي. بادية يتحسن. voilà. معليش معليش. صحيح. اسمع، l'équipe الجاية مليحة ولا شنو؟ يا رب كيفاش يلعبوا، ربحوا كاع قال لك les matchs. لاعبين 3 ماتش، رابحين 3 ماتش. اسمع les scores تاعهم شحال اسحاق؟ 15، 17. لا ما يعني والو، ما يعني والو مروان. شكون يعرف يلعب فيهم؟ شكون مروان؟ مروان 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 نظرية الحافلة تعرفها ولا لا؟ لا ما نعرفش. مورينيو. نظرية الحافلة ماركينو. يا زاكو زاكو دقيقة نظريات زقو حافلة من ما كاينش. اصبر اصبر اصبر. نظرية الحافلة ماركينو deux buts وقاري الحافلة عند الاخر عند البارة. لا لا ولا نجيب معايا كليامو، لا توروا لي اللي يلعب مليح. لا لا نظرية الحافلة، نظرية الحافلة حبيبي، قاري له الحافلة عند البارة. شروا لي نسيسكم ما تحسوش تفهموا. انا معاك فيها شيخ، ركن الحافلة. نظرية الحافلة انا jamais لعبت football. نظرية الحافلة les grands، شوف شوف الضعاف يربحوا كيما الانتر contre البرسا، الانتر contre اتليتيكو. تكتيك تاع مورينيو، مورينيو رونكينغ باس. فوبيا هذيك بينك وبين نعرف بالون. الانتر contre البرسا وين ايتو صامويل ولا اريال؟ ايوا صح، كل مارك هذاك الماتش خرج بحمراء. ديغو ميليتو. ميليتو مارك هذاك الماتش. لا ميليتو في مولوديا ما يلعبش. لا لا الماحي ماشي مهبول في السطاد. لا لا ودا به يا triplé. شيخ والله ما نرد لك ما انا. ماركاش ميليتو، ماركاو في l'aller. شيخ والله ما نرد لك. في ال retour ربحت البرسا 1. شيخ الماتش الجاي نتلاقاو الماتش الجاي. ماركا بيكي في 1-0 تاع البارسا. شيخ انت décidé تبني ما لعبتش مليح، ها انت décidé برك. انا نقول لك انت ماشي مهبول في السطاد. مروان. لا لا اصبر اصبر، مروان، ما مروان، يباسيش خلينا- بال pointe، ما خلينا- يباسيش بال pointe الماحي. ما مروان. عندناش les passes pointe اخوه هبلت. ايه ما يباسيش بال pointe الماحي. مروان. حب يقول oui خو oui. تقدر تلعب بلا بيا في la défense؟ ما نقدرش حبيبي. انا الوحيد اللي قابض تحت شيخ، لو كان نروح تشوف. لا. طاي tacler من ذاك الماحش les tacles تاعو. ماشي على يطاكلي ما يطاكلي، كل واحد شنو هاري كيشوف في ماغواير les qualités. يا. في les qualités اللي اقسم بالله شيخ ما حضرتش اليوم والله ما يربحوها، هاي اديها من عندي برا. والله العظيم ما نجيش. هذه عليها تسكت، هذه عليها تسكت. هذه خلوه يكبر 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 الماحي. قالوا كان ما جيتش انا ما حاجة تربحها. نقول لك حاجة، ما نجيش الماتش الجاي نلعب شيخ ما نهضروش بزاف، ما نجيش الماتش الجاي وشوف لا، لا، الشوارع. لا لا ماشي تخيل l'équipe مليحة، لا لا. شوف ما تجي على الشوارع. بالك بالله يسقوا لك على بها ما شيخ تجيش. شيخ اسمع اسمع مليح. ما تجيبش، نجيب joueur، انا نجيب joueur في بلاصتك. معليش. ماغواير. شيخ نقول لك حاجة، كعرف وين تبدا. نجيب جاب وتفهم. اسمع اسمع، كعرف وين تبدا تواي كي خرج اسحاق parce que كان يشدها من بعد بدات تطلق الحالة. مسكين عنده غير اسحاق داخل قلبه الماحي هذا. الله يهديك، هذا شنو نقول لك.